بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. معكم مروة ياقوت ادمن جروب كروشيه الاميرات. في فيديو النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض شال مثلث على شكل قلوب. شكله حلو جدا ورقيق وكمان سهل جدا جدا في شغله. انا هنا حددت لك عدد السطور اللي هتفضلي تكرري فيهم لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه، وكل ما بتكرريهم بتحفظي وتلاقي التكرار سهل عليكي باذن الله. انا اشتغلت الشال هنا بخيط هيمالايا افريداي، واشتغلته بابره مقاس 3.5 الالومنيوم، والخيط ده شتوي. انت لو حبيتي تشتغليه للشتا هتشتغليه بخيوط متوسطه السمك او رفيعه، وكل ما كانت رفيعه بتدي نتيجه اجمل. وطبعا لو حبيتي تشتغليه للصيف هتشتغليه بخيوط قطن تكون متوسطه السمك. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الشال. وقبل ما نبدأ لو لسه ما اشتركتيش في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس، وكمان توصيلي لايك واكتبي لي تعليق برأيك في الشرح. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه اول سلسلة وبتقفلي بمنزلقة. تسحبي الخيط كده وبتعديه من على اللفتين اللي على الإبرة بسحبة واحدة. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم أول عمود بلفة. هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة تشتغلي عمود بلفة. تدخلي كده وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة، وبتسحبي اللفة. العمود بلفة بناخده عدد لفاته على مرتين، لفتين لفتين. فكده احنا يعتبر اشتغلنا عمودين باعتبار ان ال3 سلاسل اول عمود. هتشتغلي سلسلتين وتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة تشتغلي عمودين، عمودين بلفة. تسحبي اللفة كده بيبقى عندك 3 لفات. تاخدي عدد لفات العمود على مرتين، لفتين لفتين. هتشتغلي تاني عمود، يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين. بعدهم بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي جوه الحلقة تشتغلي عمودين بلفة. واحنا عندنا الشال كله بأعمدة بلفة. وده كده شكل السطر الأول. عندك كان عندنا فيه 3 من العمودين، 1 2 3، باعتبار ان 3 سلاسل أول عمود، و2 من السلسلتين. بعد كده بتقفلي الخيط كويس بإبرة التقفيل تحت الأعمدة عشان الشال يبقى متين معاكي وما يفكش منك، وبعد كده بتقصي. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل، ودول 3 سلاسل ارتفاع وهيبقوا ثابتين معاكي في أول كل سطر. هتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي صدفة من عمودين، 1 2، والأعمدة بلفة، وسلسلتين وعمودين في نفس السلسلتين، 1 2. يبقى احنا كده اشتغلنا جوه سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين، ودي اسمها صدفة. والصدفة دي هتبقى ثابتة معاكي هي وارتفاع 3 سلاسل في أول كل سطر. بعد الصدفة هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه تاني سلسلتين تشتغلي نفس الصدفة من عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 وسلسلتين وعمودين. والصدفة دي ثابتة معاكي في آخر كل سطر في الشيل. وده كده شكل السطر التاني عندك، وكان عندك فيه ارتفاع 3 سلاسل صدفة، ودي كده ثابتة معانا في أول كل سطر 7 سلاسل، والصدفة التانية ثابتة معانا في آخر كل سطر. السطر التالت بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، والثلاث سلاسل دول ثابتين معانا في أول كل سطر، ودول بيعرضوا معانا الشال. وفي نفس الوقت لو حبيتي تركبي شراشيب هتركبيها جوه ال3 سلاسل. تمام. بعد كده بتدخلي جوه سلسلتين الصدفة اللي تحت وبتشتغلي الصدفة اللي هتبقى ثابتة معاكي في أول كل سطر، والصدفة من عمودين سلسلتين عمودين. احنا في السطر الثالث بيبدأ معانا أول سطر من القلب، وأول سطر من القلب بيبقى عبارة عن 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه ال7 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. تثبتيها كده كويس، وبتشتغلي بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. هتروحي بعد كده جوه سلسلتين الصدفة وتشتغلي الصدفة اللي هتبقى ثابتة معاكي في آخر كل سطر، بتتغير معانا بس لما بنيجي نزود. فكده احنا اشتغلنا السطر الثالث، وكان اول سطر من القلب، وانت خلاص عرفتي ان 3 سلاسل ارتفاع
والصدفة دول ثابتين معاكي في اول كل سطر، وعرفتي ان الصدفة دي الاخيرة ثابتة معاكي في اخر الشال في اخر كل سطر. اما السطر الاول من الشال عشان بعد كده تحفظي بيبقى عبارة عن 3 سلاسل حشو 3 سلاسل. السطر الرابع بترتفعي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين، تبقى الصدفة فوق بعضها بالشكل اللي انت شايفاه ده. هنشتغل بعد كده السطر التاني من القلب، والسطر التاني من القلب بيبقى عبارة عن 3 سلاسل، وبيزيد معانا عدد غرز الحشو وبيبقوا 3، وبيزيدوا باننا بندخل جوه ال3 سلاسل اللي قبل غرزة الحشو بنزود غرزة حشو، وجوه ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو بنزود غرزة حشو. هتدخلي كده جوه ال3 سلاسل اللي قبل غرزة الحشو تبقي مقربة منها وبتشتغلي اول سلسلة اول غرزة حشو اسف. بعد كده بتدخلي على غرزة الحشو تشتغلي غرزة حشو، وبتروحي على ال3 سلاسل جنب غرزة الحشو الأخيرة كده وبتشتغلي غرزة حشو. فكده زادوا عندنا عدد غرز الحشو بقوا 3. هتشتغلي 3 سلاسل وتروحي تشتغلي الصدفة الأخيرة اللي هي بتبقى عبارة عن عمودين وسلسلتين وعمودين. وده كده شكل السطر الرابع معاكي. وفي السطر الرابع كان عندنا السطر التاني من القلب، والسطر التاني بيبقى عبارة عن 3 سلاسل 3 غرز حشو و3 سلاسل اشتغلناهم بالطريقة اللي شفتيها. السطر الرابع بدايته بترتفعي 3 سلاسل الثابتين معانا وبتلفي الشغل وبتشتغلي الصدفة، وانت عرفتي ان الصدفة من عمودين سلسلتين عمودين بنشتغلهم جوه سلسلتين الصدفة اللي في السطر اللي تحت. هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وبنشتغل السطر التالت من القلب. وفي السطر التالت بيزيد عدد غرز الحشو وبيبقوا 5، وبتزيد باننا بندخله كده جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو ونبقوا مقربين كده من غرزة الحشو الأولى وبتشتغلي أول غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي على كل غرزة حشو من ال3 غرزة حشو، فكده بقوا 2 3 4، والخمسة بنشتغلها جوه ال3 سلاسل اللي بعد آخر غرزة حشو ونبقوا مقربين كده من غرزة الحشو. فكده زادوا معانا عدد غرز الحشو بقوا 5. بتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة، تمام. وده كده شكل السطر الخامس والسطر التالت من القلب 1 2 3. وفي السطر التالت من القلب بيبقى الشغل عبارة عن 3 سلاسل 5 غرز حشو 3 سلاسل، واحنا عندنا دايما بعد الصدفة الجزء اللي فيه القلب بيبقى فيه 3 سلاسل وبعد القلب 3 سلاسل، يعني مش بيزيدوا معانا. السطر السادس بترتفعي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة، تمام. وبعد الصدفة هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وبتشتغلي في السطر الرابع من القلب. والسطر الرابع من القلب هيزيد معاكي عدد غرز الحشو ويبقوا 7، وزيادة خلاص انت عرفتي ان هي بتيجي من ان احنا بندخل كده جوه ال3 سلاسل اللي قبل غرزة الحشو وبنبقوا مقربين المسافة وبتشتغلي غرزة الحشو. هتشتغلي بعد كده على كل غرزة حشو من ال5 غرزة حشو، فكده بقوا 2 3 4 5 6 وغرزة الحشو ال7 بتشتغليها جوه ال3 سلاسل جنب غرزة الحشو الأخيرة بالشكل ده. هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وبتشتغلي الصدفة، وده كده شكل السطر السادس وهو السطر الرابع من القلب 1 2 3 4. وانتي لما بتيجي تكرري بتبقي عارفة ان السطر الرابع من القلب بيبقى عبارة عن 3 سلاسل 7 غرز حشو 3 سلاسل، تمام. والصدفة ثابتة معانا زي ما انتي عارفة. السطر السابع بترتفعي 3 سلاسل 1 2 3 وبتلفي الشغل وبتشتغلي الصدفة،
فزي ما انت شايفة كده بتبقى الصدفات فوق بعضها بالطريقة دي. بعد كده بتشتغلي في السطر الخامس من القلب، فبتشتغلي في الأول ال3 سلاسل ما بين الصدفة وما بين غرز الحشو، وهنا هيزيد معاكي عدد غرز الحشو هيبقوا 9. تدخلي كده جوه ال3 سلاسل وتبقي مقربة ايدك كده للشغل، وبتشتغلي أول غرزة حشو، وبعد كده بتشتغلي على كل غرزة حشو من 7 غرزة حشو. فكده بقوا 2 3 4 5 6 7 8. وغرزة الحشو التاسعة بتشتغليها جوه ال3 سلاسل اللي بعد آخر غرزة حشو، تبقي مقربة ايدك. فكده زادوا معانا وبقوا 9 غرز حشو. هتشتغلي ال3 سلاسل 1 2 3 وبتشتغلي الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين. وده كده شكل السطر السابع وخامس سطر من القلب. واحنا عندنا خامس سطر من القلب بيبقى عبارة عن 3 سلاسل 9 غرز حشو 3 سلاسل. احنا في السطر الثامن هنبتدي نأسس لقلب جديد، فهيزيد معانا عدد القلوب، وهيتكون عندنا قلب في اول السطر وقلب في اخر السطر. تمام. فاحنا دلوقتي هنشتغل في السطر الثامن، هنشتغل بدل الصدفات هنزود سلسلتين عمودين، فكده هتزيد معانا وهنشتغل كده زي ما اشتغلنا السطر الاول بالطريقة اللي هتشوفيها. السطر الثامن بدايته بترتفعي 3 سلاسل 1 2 3 وبتلفي الشغل. واحنا هنا هنأسس للقلب اللي هيكون عندنا في اول الشيل. فهتدخلي كده وهتشتغلي بدل ما بتشتغلي الصدفة بتزودي عمودين وبتزودي سلسلتين. فاحنا كده اشتغلنا عمودين، هتشتغلي سلسلتين عمودين اللي هي دي كده الصدفة معانا، هتزودي عليها سلسلتين وعمودين. فاحنا كده بنأسس للقلب يعني كده زي السطر الاول عندنا لما بدأناه وبعد كده اشتغلنا فوقيه القلوب. ده السطر الاول وده السطر الثامن، هيكون عندنا هنا قلب في اول السطر، والجزء ده بيتكرر معاكي وهو في اخر السطر على اخر صدفة، وده بيزيد معاكي قلب برضو في اخر السطر. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وبنشتغل في السطر السادس من القلب. السطر السادس في القلب بيثبت معانا عدد غرز الحشو بيفضلوا 9 زي ما هو، يعني ما بتشتغلش جوه السلاسل، بنشتغل على اول غرزة حشو على طول، فكده مش بنزود. هتشتغلي كده على اول غرزة حشو غرزة حشو، وعلى كل غرزة حشو بتشتغلي غرزة حشو. كده 2 3 4 5 6 7 8 9. ما بنشتغلش جوه السلاسل، فكده ثبتوا معانا وبقوا 9 غرز حشو بتشتغلي بعدهم 3 سلاسل. يبقى انت كده عرفتي ان في السطر السادس من القلب بيبقى عندك 3 سلاسل 9 غرز حشو على كل غرزة حشو غرزة حشو وبعدين 3 سلاسل. هنا بتدخلي وبتشتغلي نفس اللي اشتغلناه في اول السطر، بتشتغلي جوه سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين، يعني بتكرري الجزء ده كده وهنيجي نكمل مع بعض. وده كده شكل السطر الثامن. اتكون عندنا ان شاء الله في السطور الجايه هيكون قلب في اول السطر وقلب في اخر السطر، فهيزيد عدد القلوب، هنا هيكتمل ويبقى قلب، وهنا هيبدأ معانا وهيبقى عندنا قلبين، وكل ما بنشتغل في السطور بيزيد معانا قلب كل 7 سطور. السطر التاسع بدايته بترتفعي 3 سلاسل 1 2 3 والسطر التاسع زي السطر التاني كده، فبتاخدي لفة على الإبرة وهنا هيزيد معاكي الصدفات وهيبقوا 2. هتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي صدفة، يعني انتي لو تاخدي بالك كده هتلاقينا بنشتغل زي تاني سطر بالظبط، بس هنا هيتكرر معانا مرتين عشان هيكون عندنا قلبين. بعد ما اشتغلنا الصدفة هتشتغلي 7 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 وبتروحي جوه السلسلتين تشتغلي الصدفة التانية من عمودين وسلسلتين وعمودين. تمام. ده كده الشكل عندك، وهو ده الجزء اللي هيكرر برضو معاكي في اخر الشال على الصدفة اللي كنا شغالين. تمام، هيتكرر معاكي الجزء ده كده.
بعد كده هنشتغل في السطر التاسع في السطر السابع من القلب، واحنا عندنا السطر السابع من القلب بيفضلوا التسع غرز حشو، تسع غرز حشو زي ما هم، يعني بيبقى عندنا 3 سطور من غرز الايه الحشو التسعة، 1 2 3. وبتشتغلي هنا على كل غرزة حشو من 9 غرزة حشو، يعني ما بنشتغلش جوه السلاسل برضه. هتشتغلي كده غرزة حشو 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى في السطر السابع من القلب فضلوا معانا برضو 9 غرز حشو هما، وعندنا 1 2 3 3 سطور من غرز الحشو التسعة، يعني 3 سطور عبارة عن 9 غرز حشو. هتشتغلي 3 سلاسل وهتروحي تكرري نفس الجزء اللي اشتغلناه مع بعض اللي هو صدفة 7 سلاسل صدفة، هتكرريه كده زي ما اشتغلنا وهاجي اكمل معاكي. وده كده شكل السطر التاسع. عندنا ده تاني سطر اشتغلناه في القلب اللي هيبدأ جديد، بنأسس له بقى عندنا 1 هنا وهيبقى عندنا 1 في آخر السطر، وهنا كنا في السابع سطر من القلب، وعندنا السابع سطر كان عبارة عن 3 سلاسل 9 غرز حشو 3 سلاسل، زي ما انت شايفة الشكل ده كده عامل كده. لما هنيجي نشتغل السطور بعد كده هيتساوى معانا وهيتظبط. السطر العاشر بدايته بترتفع 3 سلاسل 1 2 3، وزي ما انت شايفة الصدفات رجعت معانا تاني. هو السطر ده بس اللي كان مختلف عندنا واشتغلناه عبارة عن 3 من العمودين، اما كله بيبقى صدفات. في السطر العاشر بترتفعي 3 سلاسل وبتدخلي وبتشتغلي الصدفة اللي من عمودين سلسلتين عمودين، وهنا هيبدأ معاكي أول سطر من القلب، وانت خلاص عرفتي ان أول سطر من القلب بيبقى 3 سلاسل وغرزة حشو جوه ال7 سلاسل و3 سلاسل 1 2 3. بعد كده بتروحي جوه سلسلتين الصدفة وبتشتغلي الصدفة التانية. يعني احنا هنا لما بنيجي نشتغل القلوب بنشتغلها كاملة، يعني بعد ما بنخلص كده القلب بيبقى عندنا الجزء كده زي ما انت شايفة بيبقى ثابت معانا، هو نفس اللي بنشتغله في السطور اللي تحت. يبقى احنا كده اشتغلنا اول سطر من القلب الجديد، واحنا بنشتغل اول سطر من القلب الجديد بنشتغل السطر الثامن والاخير من القلب اللي كنا بدأناه في السطور اللي تحت، يعني القلب بيتكون من 8 سطور. هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، وهنا بنشتغل بشكل مختلف. احنا هنا عندنا 9 غرز حشو، بتدخلي على اول غرزة حشو منهم وبتشتغلي غرزة حشو، هتاخدي لفة على الابرة وبتسيبي تاني غرزة حشو، وعلى تالت غرزة حشو بتشتغلي 6 أعمدة بلفة، 1 2 3 4 5 6. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة حشو على أول غرزة حشو و6 أعمدة بلفة على تالت غرزة حشو. هتدخلي كده هتسيبي غرزة حشو تدخلي على ال5 تشتغلي غرزة حشو تثبتي بيها الأعمدة. فكده النص دايرة اللي عطاهولنا ده عطاونا شكل النص الأول من القلب، ودلوقتي هنكمل. تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي غرزة حشو وبتدخلي على غرزة الحشو اللي هي ال7 تشتغلي 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. بعد ما بتشتغلي ال6 أعمدة بتثبتيهم بإنك بتسيبي غرزة حشو وبتدخلي على غرزة الحشو التاسعة اللي هي الأخيرة وبتشتغلي عليها غرزة حشو. وده كده شكل القلب عندك كمل معانا وهوريكي شكله دلوقتي. ده كده شكل القلب عندك، والقلب بيتكون من 8 سطور اللي اشتغلناهم مع بعض، وده كده بيبقى شكله في النهاية. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وبتبدأي تكرري الجزء اللي اشتغلناه مع بعض في أول السطر، يعني بتشتغلي صدفة وبتشتغلي 3 سلاسل حشو 3 سلاسل اللي هما السطر الأول، وبعدين 3 سلاسل والصدفة، يعني الجزء ده كده بيتكرر معاكي في آخر السطر. وده كده شكل السطر العاشر، واحنا في السطر العاشر خلاص معانا القلب اللي كنا بادئينه في أول السطور وبدأ يكون معانا قلب، أول سطر من القلب في أول الشال وتاني قلب في آخر الشال أول سطر منه برضه. تمام. السطر ال11 بدايته بترتفعي 3 سلاسل، واحنا عندنا السطر ال11 هو تكرار للسطر الرابع، يعني هنشتغله بنفس الطريقة. تدخلي وبتشتغلي الصدفة
وبعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، وهنشتغل السطر التاني من القلب. السطر التاني بيبقى عبارة عن 3 غرز حشو بنشتغلهم بالطريقة اللي كنا شغالينها تحت. هتدخلي كده جنب غرزة الحشو والثلاث سلاسل وتشتغلي غرزة حشو، وعلى غرزة الحشو التانية بتشتغلي غرزة حشو، وجوه السلاسل بتشتغلي غرزة حشو، فكده زادوا معاكي عدد غرز الحشو وبقوا 3. بتشتغلي بعد كده 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة. هتدخلي كده جوه السلسلتين وتشتغلي صدفة من عمودين وسلسلتين وعمودين. تمام. والجزء ده هو بيتكرر معاكي في الجنب التاني، وده كده السطر التاني من القلب. والسطر الرابع من زي ما احنا كنا شايفين كده، السطر الرابع زي ما اشتغلنا تحت في اول السطور كده، يعني سهل معاكي. هتشتغلي هنا 3 سلاسل، 1 2 3. واحنا هنا عندنا 6 أعمدة، بتسيبي أول واحد والتاني والتالت وبتدخلي جوه الرابع تشتغلي غرزة حشو. يبقى احنا سيبنا 3 أعمدة واشتغلنا جوه الرابع، فبقي عندنا كده من هنا عمودين قبل غرزة الحشو. هتشتغلي بعد الحشو 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وهنا بتعدي عمودين وبتدخلي على التالت تشتغلي غرزة حشو عشان تبقى المسافة واحدة عندك. هنا سايبة عمودين واشتغلتي على التالت، وهنا نفس الحكاية كده. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. يبقى ده الجزء اللي زاد عندنا بين القلبين، اما شغل القلب هو زي ما كنا شغالينه تحت. تمام. بعد كده بتروحي تشتغلي في القلب التاني، فبتشتغلي بنفس الطريقة، بتشتغلي صدفة 3 سلاسل 3 غرز حشو 3 سلاسل صدفة، يعني هتكرري الجزء ده كده. تمام. وهنيجي نكمل مع بعض. وده كده شكل السطر ال11، وكان تاني سطر من القلوب اللي كونت معانا جديد. تاني سطر في القلب اللي في الأول، وتاني سطر في القلب اللي في الآخر. السطر ال12 بدايته بترتفعي 3 سلاسل وبتلفي الشغل وبتبدأي تشتغلي في السطر الرابع من القلب. تمام. 1 2 في السطر التالت من القلب هتشتغلي كده الصدفة والسلسلتين. يبقى احنا كده اشتغلنا صدفة من عمودين سلسلتين عمودين. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل وبتشتغلي في السطر التالت من القلب، والسطر التالت من القلب كان فيه 5 غرز حشو. فهتدخلي كده وتشتغلي بنفس الطريقة اللي كنا بنشتغلها تحت. هتشتغلي أول غرزة حشو، وعلى كل غرزة حشو من ال3 غرزة حشو، فكده بقوا 4، وال5 بتشتغليها جوه السلاسل، فكده بقوا 5 غرز حشو وبتشتغلي ال3 سلاسل والصدفة. واحنا كده اشتغلنا السطر التالت من القلب، والسطر التالت انت عرفتي ان هو بيبقى 3 سلاسل وبيبقى 5 غرز حشو و3 سلاسل. ده كده السطر التالت من القلب. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهنا بتدخلي تشتغلي جوه ال7 سلاسل غرزة حشو، 1 2 3، وبتروحي تكرري وبتبدأي تشتغلي في الصدفة وبتشتغلي الجزء اللي اشتغلناه هو ده كده بتكرريه في آخر السطر. وده كده شكل السطر ال12، والسطر ال12 كان تالت سطر في القلوب اللي بدأت معانا، 1 والتاني على الجنب التاني. وده كده الشكل عندك، واحنا في السطر الجاي هيتقفل على القلب ده وهيدينا شكل برواز هتشوفيه في السطر الجاي. السطر ال13 بدايته بترتفعي 3 سلاسل وبتلفي الشغل وبتشتغلي الصدفة اللي هي من عمودين وسلسلتين عمودين. بعدها بتشتغلي 3 سلاسل، وانت خلاص كده شفتي ان القلب الفرق بين الصدفة وما بين القلب 3 سلاسل، ما بيتغيرش ولا بيزيد عدد السلاسل. بعد كده هنشتغل في السطر الرابع من القلب، والسطر الرابع من القلب بيبقى 7 غرز حشو. وانت عرفتي الزيادة بتيجي منين؟ بتيجي من ان احنا بنشتغل غرزة الحشو جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو، وغرزة حشو جوه السلاسل اللي بعد اخر غرزة حشو، وبتشتغلي على كل غرزة حشو من ال5 غرزة حشو. كده بقوا 2 3 4 5 6 والسبعة بتشتغليها جوه السلاسل. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة التانية.
وده كده شكل السطر عندك. شكل القلب في السطر الرابع وبيتكرر معاكي هو من اول الصدفة لحد الصدفة في اخر السطر. احنا كده اشتغلنا القلب الاول، هنروح نشتغل على القلب التاني على طول، يعني مفيش فرق سلاسل هيبقى بين الصدفتين. كده اشتغلنا الصدفة التانية من اللي بعد القلب، هتروحي تشتغلي في الصدفة الاولى اللي قبل القلب، تمام، اللي قبل القلب التاني. هتشتغلي كده على طول الصدفة اللي من عمودين وسلسلتين عمودين، يعني لحمناهم في بعض كده مفيش فرق سلاسل ما بينهم، تمام. وبتكملي بقى بتشتغلي الثلاث سلاسل وبتشتغلي غرز الحشو زي ما اشتغلنا كده. فبتشتغلي كده، يعني احنا كده اشتغلت معاكي الصدفة، الجزء اللي بيكرر معاكي هو ده، تمام، من اول الصدفة لحد الصدفة التانية. وده كده شكل السطر ال13، وكان رابع سطر في القلوب اللي بدأت معانا. وزي ما انت شايفة الجزء راجع زي اول السطور عندنا، يعني احنا كده ده كده زي ما اشتغلنا في اول السطور، ده كده اول قلب وده كده تاني قلب، تمام. وهنا اتقفل على القلب وعطى شكل كده كأن القلب ايه حواليه برواز. احنا كده اشتغلنا لحد السطر ال13، وفي السطر ال13 السطر اتظبط معانا زي ما شايفة، ما بقاش بقى الشكل اللي كنتي شايفاه، بقى مظبوط معانا. فاحنا دلوقتي هنشتغل سطور، السطور دي هي اللي هتفضلي تكرريها لحد ما توصلي لنهاية الشال، وهيكون اخر سطر منهم هو تكرار السطر اللي اشتغلناه مع بعض اللي هو ده، عشان التكرار ده هو اللي هيخلي الشال مظبوط معاكي في اخر الشال، وهيبقى خط مستقيم كده ومش هيبقى طالع ونازل. فانت دلوقتي هتجيبي ماركر وهتعلمي معايا من اول السطر ال14، وهتبداي التكرار من اول السطر ال14، يعني كل ما بتخلصي بتكرري في السبع سطور اللي حددهم لك لحد ما بتوصلي لنهايه الشيل. السطر ال14 بدايته بترتفعي 3 سلاسل وبتلفي الشغل وبتشتغلي الصدفه، تمام. وهنا هتجيبي ماركر او هتجيبي اي فتله او اي علامه عندك وهتعلمي بيها على السطر ال14، وهيبقى ده اول سطر معاكي في التكرار، يعني بتفضلي تكرري ولما بتوصلي لاخر سطر في التكرار بترجعي تعيدي تاني من السطر ال14. وانتي في الاول هتقعدي بس تبصي كده على التكرار، وبعد كده هتلاقي نفسك حفظتيه، لان انتي شايفه كده القلب سهل خالص والتكرار معاكي هيبقى سهل. بعد كده بنشتغل في السطر الواحد اتنين تلاتة اربعة في السطر الخامس من القلب، فبتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، واحنا عندنا السطر الخامس من القلب بيبقى عبارة عن 9 غرز حشو. هتدخلي كده وتشتغلي اول غرزة حشو جوه السلاسل اللي قبل اول غرزة حشو، وبتشتغلي كده تاني غرزة حشو 3 4 5 6 7 8 9. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وبتشتغلي الصدفة، تمام. واحنا عندنا القلب ده بيتكرر هو في الجنب التاني، فهنا هيبقى فيه فاصل ما بين القلب والقلب سلسلة. هتشتغلي في الأول سلسلة وبتروحي تشتغلي القلب التاني بنفس الطريقة، تشتغلي الصدفة 3 سلاسل 9 غرز حشو 3 سلاسل صدفة، يعني بتكرري الجزء ده هو كده بعد السلسلة. ده كده شكل السطر ال14، وكان أول سطر معانا في التكرار واشتغلنا فيه السطر الخامس من القلب، وبعدين اشتغلنا سلسلة واشتغلنا في القلب اللي بعده. انت بعد كده لما بيزيد معاكي عدد القلوب بيبقى عندك ما بين كل قلب وقلب سلسلة، تمام. السطر ال15 وده تاني سطر في التكرار، فبترتفعي 3 سلاسل وبتلفي الشغل. واحنا هنا هنأسس لقلب جديد، يعني هنشتغل اول سطر في التأسيس، يعني هنشتغل زي ما اشتغلنا في السطر الاول وفي السطر التاني. هتزودي العدد الأعمدة وهيبقى عندك 3 من العمودين، ما بين كل عمودين وعمودين سلسلتين. فهتدخلي كده جوه السلسلتين وتشتغلي عمودين سلسلتين وعمودين، ودي كده الصدفة معانا. اللي هيزيد عليها ان انت هتشتغلي سلسلتين وبعد كده بتشتغلي عمودين، يبقى احنا كده زودنا، وفي اول السطر هيكون معانا قلب في السطور الجاي.
الجزء ده بيتكرر معاكي هو في اخر السطر، فبيكون معاكي قلب في اول السطر وقلب في اخره. اما القلب اللي في النص بيبقى التزايد فيه بشكل مختلف. هنا هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتروحي تشتغلي السطر السادس من القلب. السطر السادس من القلب بيفضل معاكي عدد غرز الحشو هما ال9 غرز حشو، فبتشتغلي على اول غرزة حشو غرزة حشو كده 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى السطر السادس من القلب بيبقى تاني سطر من ال9 غرز حشو. تمام. هتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة من عمودين، سلسلتين، عمودين. وده كده شكل القلب عندك. احنا لما بنيجي نكرر في الجنب التاني بنبدأ بالصدفة وبننهي بالتزايد. يعني لما بتيجي بعد كده السطور تزيد معاكي، الزيادة دي ما بتتكررش معاكي الا مرتين، مرة في اول السطر ومرة في اخر السطر. تمام. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، يعني الفرق زاد عندك ما بين القلب والقلب سلسلة، بقى سلسلتين. وبتروحي بقى تبدأي بانك بتشتغلي الصدفة في الاول وبتكرري اللي احنا اشتغلناه مع بعض، والزيادة بتبقى عندك في اخر السطر. يبقى انت بعد كده لما بتكرري بيبقى عندك ما بين القلب والقلب سلسلتين، والسلسلتين دول هما اللي بيحصل فيهم التزايد وبيتكون معاكي قلب في السطور الجاية ما بين الصدفتين دول، وبيبقى كده قلب فوق القلب. تمام. فانت دلوقتي الجزء اللي هيتكرر معاكي هو ده، بس بالعكس احنا اشتغلنا الصدفة، هتشتغلي بعدها ال3 سلاسل وال9 غرز حشو وتنهي بالجزء ده. انا كده كررت الجزء اللي اشتغلناه، بس زي ما انت شايفه كده الصدفه اللي بتبقى الاول والزياده في الاخر. تمام. وده كده شكل السطر ال16 عندنا، شكل السطر ال15 اسفه. ده كده شكل السطر ال15. وفي السطر ال15 لما بتيجي تكرريه، ده تاني سطر في التكرار بتكرريه، عباره عن السطر السادس من القلب، وما بين كل قلب وقلب عندك هيبقى عندك سلسلتين. اما التزايد بيبقى عندك في اول السطر وبيبقى عندك في اخر السطر. تمام. السطر ال16 وده تالت سطر عندك في التكرار. هترتفعي 3 سلاسل وتلفي الشغل، واحنا عندنا التكرار السطر التالت بيبقى عندنا تاني سطر في التأسيس. يعني هنا هتشتغلي صدفة من عمودين، سلسلتين، عمودين جوه اول سلسلتين زي ما اشتغلنا السطر التاني كده. انت شايفة احنا كده لما بنيجي بنكرر القلب لوحده، يعني بنكرر نفس اللي اشتغلناه في اول السطور. هتشتغلي بعد الصدفة 7 سلاسل كده 2 3 4 5 6 7، وبتشتغلي الصدفة التانية. عمودين، سلسلتين، عمودين. وكده في السطر الجاي هيبدأ معانا اول سطر من القلب. وزي ما انت شايفة احنا كده القلب بيتكون كل قلب لوحده منفصل، بيبقى بس اللي بيزيد معاكي اللي هو بيبقى فرق ما بين القلب اللي بيخلص والقلب اللي احنا شغالين فيه بيتظبط معانا. وبعد كده بيبقى التكرار معاكي هو زي اي سطر اشتغل، اي سطر من تكراره يعني. تمام. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل 1 2 3، وبنشتغل في السطر السابع من القلب اللي كنا شغالينه تحت. ففي السطر السابع بيبقى عندك 9 غرز حشو، يعني تالت سطر من ال9 غرز حشو. هتشتغلي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى كده ثبتوا معانا وبقى عندنا 3 سطور من ال9 غرز حشو. هتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة العادية اللي هي من عمودين، سلسلتين، عمودين. تمام. وده كده الجزء اللي احنا اشتغلناه مع بعض دلوقتي. وانت عندك الجزء ده هو بيتكرر معاكي في اخر السطر، والجزء ده هو اللي بيزود معاكي قلب في اخر السطر. اما القلب اللي بيزيد معاكي في نص السطر بيزيد في النص، بيزيد في الجزء ده. فبتشتغلي هنا 7 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7، وبتروحي تشتغلي في الصدفة بتاعت القلب اللي بعده. يعني عندك الصدفة هنا بقت مشتركة دي كده، الصدفة بتاعت القلب الجديد بقت هي تاني صدفة من القلب اللي قبله، وأول صدفة من القلب اللي بعده.
تمام. يبقى احنا هنا اشتغلنا الجزء ده مرة اشتغلنا الصدفة على طول، ومرة اشتغلنا سلسلة سلسلتين، وبعد كده 7، والسبعة دول هو تاني سطر في التأسيس زي ما اشتغلنا 7 هنا كده. بعد كده بتكرري بقى وبتشتغلي تلات غرز حشو، 3 سلاسل اسفة، 9 غرز حشو، 3 سلاسل، وبتكرري الجزء اللي احنا اشتغلناه ده في اخر السطر. انا كده في اخر السطر كررت الجزء اللي اشتغلناه في اول السطر ده كده شكله. فاحنا هنا بقى عندنا اسسنا ل3 قلوب. اول السطر بيبقى عندك الصدفات، تمام، وفي نص السطر الزيادة عندك بتبقى هي ال7 سلاسل اللي بتبقى ما بين الصدفتين. يعني انت بعد كده لما بيزيد معاكي الأجزاء بيبقى عندك ما بين الصدفة اللي في تاني صدفة من القلب بتبقى هي أول صدفة من القلب اللي بيكون جديد، وبعد كده بتشتغلي ال7 سلاسل، وتاني صدفة منه بتبقى هي الصدفة الأولى من القلب اللي بعده. يعني مش زي هنا بقى بنشتغل صدفة 7 سلاسل صدفة، تمام. دي كده الجزء اللي لما بيتكرر معاكي بيزيد، بيبقى فرق ما بين الصدفتين 7 سلاسل. وده كده اخر السطر عندك، وده كده شكل السطر ال16، وكان تالت سطر عندنا في التكرار. السطر ال17 وده هيبقى رابع سطر معاكي في التكرار. احنا في السطر ال17 هيكون معانا اول سطر من القلب، وانت خلاص عرفتي القلب بنشتغله ازاي. فانت هتشتغلي دايما في القلب، وانا هشتغل معاكي الجزء بس اللي بيبقى ما بين القلب واللي بعده، عشان تبقي عارفه في السطور الجايه بتكرري ازاي. وانت هتشتغلي القلب عشان ما اطولش عليكي الفيديو والوقت يبقى اصغر من كده، وانت زي ما قلت لك خلاص حفظتي. فانت دلوقتي هترتفعي 3 سلاسل، وبتلفي الشغل، وهتدخلي تشتغلي صدفة 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل صدفة. يبقى احنا كده اشتغلنا بداية السطر ال17 اللي هو ربع سطر في التكرار، وكان عندنا هو السطر الاول من القلب، وانت خلاص عرفتي ان اول سطر من القلب بيبقى 3 سلاسل غرزة حشو، وتاني سطر بيبقى 3 سلاسل 3 غرز حشو، وتالت سطر بيبقى 5، رابع سطر بيبقى 7، اما الخامس والسادس والسابع بيبقوا 9 غرز حشو. ده خلاص كده حفظتيه وسهل معاكي. وانت دايما اول سطر هيبقى عندك في القلب اللي بيكون جديد هيبقى هو اخر سطر في السطر اللي كنا بادئينه تحت. فهتشتغلي 3 سلاسل، وانا هنا هشتغل معاكي القلب برضه عشان افكرك بيه. هتشتغلي على اول غرزة حشو غرزة حشو، وبتشتغلي على تالت غرزة حشو 6 اعمدة، يعني بتسيبي غرزة حشو وتشتغلي على التالتة 6 اعمدة بلف. كده 2 3 4 5 6، وبتثبتيهم بغرزة حشو على بتسيبي غرزة حشو وتشتغلي على بعدها، يعني بتشتغلي غرزة حشو على 5. ده كده الجزء الأول من القلب. بعد كده بتشتغلي 6 أعمدة جوه، تسيبي غرزة حشو، بتشتغلي جوه ال7 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. بعد كده بتثبتي الأعمدة بإنك بتسيبي غرزة حشو وتدخلي على 9 غرزة حشو اللي هي بتبقى الأخيرة، وبتشتغلي غرزة حشو. ده كده شكل القلب عندك. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، وبتشتغلي الصدفة. تمام. وده كده الشكل عندك. يبقى احنا كده خلصنا القلب، وكنا في أول سطر من القلب الجديد. هنا برضو هيتكون معاكي قلب ما بين الصدفتين، فهتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، وبتدخلي جوه ال7 سلاسل تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل، وبتشتغلي صدفة. وده كده أول سطر عندك في القلب اللي بيتكون معاكي جديد. وبكده بيبقى عندك السطر كله ماشي معاكي القلوب فيه عبارة عن 3 سلاسل حشو 3 سلاسل. تمام. التكرار عندك هيبقى عبارة عن ايه؟ ان انت في الاول السطر اشتغلتي الجزء ده اللي بيكرر معاكي، لما بيزيد بقى معاكي عدد الغرز عدد القلوب بيكرر معاكي من اول ال3 سلاسل، وبعدين بتشتغلي السطر الاخير من القلب، وبتشتغلي 3 سلاسل، وبتشتغلي القلب الجديد. تمام. بعد كده بيفضل يتكرر معاكي، فبتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي في القلب اللي كنا بادئينه، واخر السطر خالص هيبقى عندك الجزء ده كده. تمام. فانت دلوقتي هتكرري وهنيجي نكمل مع بعض. ده كده شكل السطر ال17، وكان رابع سطر عندك في التكرار، وده الجزء اللي اتكرر معانا. فبقى عندنا السطر الاول من اول قلب
وبعد كده قفلنا خلاص القلب اللي اتكون تحت، وبعد كده اشتغلنا القلب التاني تمام، وبعد كده اشتغلنا في اخر السطر القلب التالت، وطبعا القلب كمل معانا. فانت خلاص عرفتي ان اهم حاجه بس تعرفيها في السطر ان الزياده عندك بتبقى الصدفات وكده بتبقى في اول السطر واخره، اما هنا لما بتيجي تعملي التزايد بيبقى سطر 7 سلاسل، واللي بعده بتشتغلي عليه السطر الاول من القلب بالطريقه اللي اشتغلناها كده، وبعد كده بقى خلاص بتبقي عارفه ان الصدفتين مشتركين، الصدفه التانية والصدفه الاولى تمام. السطر ال18 وده خامس سطر عندنا في التكرار، فانت هترتفعي الثلاث سلاسل وهتشتغلي في السطر التاني من القلب. يبقى احنا في بداية السطر ال18 اللي هو خامس سطر عندنا في التكرار اشتغلنا السطر التاني من القلب، وده شكله اللي هو بيبقى صدفة 3 سلاسل 3 غرز حشو 3 سلاسل صدفة. بعد كده هتشتغلي فوق القلب اللي خلاص معانا، فهتشتغلي في الاول 3 سلاسل 1 2 3، وهتروحي على رابع عمود بتسيبي الاول والتاني والتالت وتشتغلي غرزة حشو على الرابع. هتشتغلي 7 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7، وبتسيبي عمود 2 وجوه التالت بتشتغلي غرزة حشو. فاحنا كده اشتغلنا السبع سلاسل، واحنا كده قبل غرزة الحشو كان عندنا غرزة الحشو على تالت عمود قبل غرزة الحشو 1 2 3، وغرزة الحشو اللي بعدها كانت على تالت عمود بعد غرزة الحشو 1 2 3، يعني المسافة كده مظبطة معانا. بعد ما اشتغلتي السبع سلاسل حشو بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، وبتروحي تشتغلي في القلب، فبتشتغلي السطر التاني من القلب اللي هو بيبقى صدفة 3 سلاسل 3 غرز حشو 3 سلاسل صدفة. هتشتغلي الجزء ده وحاجة اكمل معاكي. يبقى انت كده اشتغلتي التاني قلب معانا، اشتغلتي تاني سطر من تاني قلب معانا تمام. انت بقى الجزء اللي هيكرر معاكي، انت اول السطر بيبقى عندك السطر التاني من القلب ده تمام، وبعد كده التكرار بيبدأ معاكي من اول الثلاث سلاسل حشو 7 سلاسل حشو 3 سلاسل اللي بيبقوا فوق القلب اللي خلص، وبعد كده بتشتغلي في القلب اللي بعده تمام. فهو ده الجزء اللي بيفضل يتكرر معاكي، واخر السطر بيبقى عندك الجزء بتاع الصدفة 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل صدفة تمام. يبقى الجزء اللي بيكرر معاكي طول السطر هو ده، بعد ما بتشتغلي اول السطر بيفضل يكرر معاكي ده، واخره بيبقى السطر التاني من القلب تمام. بعد كده بقى هتكرري كده وحاجة كمل معاكي. ده كده شكل السطر ال18 وخامس سطر معانا في التكرار، وبقى عندنا 3 قلوب، واحد في اول السطر وواحد في نصه وواحد في اخره، اما القلب اللي في النص فبنقفل عليه خلاص. السطر ال19 وده سادس السطر عندك في التكرار، فانت بترتفعي 3 سلاسل وبتلفي الشغل وهتشتغلي السطر التالت من القلب اللي هو بيبقى عبارة عن صدفة 3 سلاسل 5 غرز حشو 3 سلاسل صدفة. يبقى احنا كده في السطر 19 اللي هو سادس سطر في التكرار بدأنا بان احنا اشتغلنا السطر التالت من القلب. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، وزي ما اشتغلنا تحت كده بتسيبي ال3 سلاسل وبتدخلي جوه ال7 سلاسل تشتغلي جواهم غرزة حشو، وتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، وبتروحي تشتغلي في القلب التاني تمام. فبتشتغلي الصدفة والثلاث سلاسل والخمس غرز حشو 3 سلاسل والصدفة، وهنيجي نكمل مع بعض. انا كده قررت واشتغلت القلب التاني تمام. فانت دلوقتي لما بتيجي تكرري السطر السادس بتشتغلي في الاول القلب السطر التالت من القلب، وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل حشو 3 سلاسل وبتبداي تشتغلي في السطر التالت من القلب، وهو ده الجزء اللي بيفضل يتكرر معاكي لحد اخر السطر تمام. واخر السطر بيبقى عندك اخر حاجه هو القلب، فانت هتفضلي تكرري في الجزء ده كده كل ما بيزيد معاكي عدد القلوب لحد اخر السطر. وده كده شكل السطر ال19 معاكي، وزي ما انت شايفه كده القلب خلاص اشتغلنا فوقه، وهنا بقينا في السطر التالت من القلب الاول، وبعد كده السطر التالت من القلب التاني، والقلب التاني اشتغلنا فوقه وبقينا في السطر التالت من القلب التالت. وانت كل ما بتكرري زي ما بقولك بيزيد معاكي عدد القلوب وبتجيكي الشكل الجميل ده، وبيبقى حوالين كل قلب برواز تمام بالشكل اللي انت شايفاه ده. السطر ال20 وده سابع سطر معاكي في التكرار واخر سطر في التكرار، وهو ده السطر اللي قلتلك تكرار للسطر ال13 لما قلتلك هيبقى اخر سطر معانا وهيتظبط ويبقى سوا بعضه قطعة مستقيمة.
فانت اول حاجة بترتفعي 3 سلاسل وهتلفي الشغل وهتشتغلي في السطر الرابع من القلب. تمام، انا كده اشتغلت السطر الرابع من القلب، واحنا عندنا السطر الرابع من القلب بيبقى بعد الصدفة 3 سلاسل 7 غرز حشو 3 سلاسل صدفة. فانت دلوقتي هتحطي برضو علامة على تكرارك للسطر السابع، وهيبقى هما دول ال7 سطور اللي بتفضلي تكرري فيهم لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه للشيل. احنا هنا عندنا تكرار الجزء سهل جدا لانك بتشتغلي كل قلب لوحده، يعني بتشتغلي القلب وتروحي على طول كده تشتغلي في القلب اللي بعده هو اللي انت اشتغلتيه. تمام، يعني بتلحمي الصدفتين في بعض وبتقفلي على القلب بالشكل اللي انت شايفاه ده. تمام، القلب اللي تحت. فدلوقتي انت هتفضلي تكرري في الجزء ده كده لحد اخر السطر، وكل ما بتزودي في السطور بيزيد معاكي عدد القلوب. انا كده كررت وبقى عندي ال3 قلوب ورا بعض بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. اول قلب، القلب اللي وراه على طول مفيش فرق سلاسل، والقلب التالت وراه على طول. تمام، فانت لما بتيجي تكرري بيبقى عندك تكرار السطر السابع هو ده الشكل فيه، وده كده شكل السطر ال20، وده سابع سطر عندنا في التكرار. وزي ما انت شايفه بقى عندنا كمان عندنا في الاول قلب، وبعدين بقوا 2، ودلوقتي بنأسس ل3، يعني هيكملوا معانا ال3. لما هتكرري نفس ال7 سطور هيكملوا معاكي ال3، وهتبقي في نص 4 قلوب. بعد كده بتكرري بتبقي بتنهي ال4 قلوب، وهكذا. يعني ال7 سطور دول هما اللي بتفضلي تكرريهم. يبقى انت دلوقتي اللي هيكرر معاكي ال7 سطور من اول السطر ال14 لحد ال20. 1 2 3 4 5 6 7. وزي ما قلتلك احنا عندنا تكرار القلوب سهل خالص، فانت هتلاقي نفسك وانت شغاله حفظتي ومش هتغلطي خالص، وان شاء الله حتى مش هتحتاجي تبصي للعلامات. تمام، انا دلوقتي هكمل لما اكملهم كام قلب كده عشان يبان معايا، وحاجه اوريكي شكله ايه. انا كده كررت لحد ما بقى عندي 4 قلوب كاملين، وفي السطر الاخير بقى عندي نص 5 قلوب. بقى عندي كده قلب، كررت بقوا 2 3 4، وفي الاخر بقى عندي نص ال5 قلوب. وانت كل ما بتكرري في السطور وبيزيد عدد القلوب عندك بيبان معاكي الشال ويبقى شكله جميل. انا كده خلصت معاكي فيديو الشال، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله تطبقيه ويطلع جميل، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.